السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أنا معي في سماعة بلوتوث وايرلس. شوف هذا مكسورة من هنا. اليوم أنا أصلح هذا. مع غلو امسل. شوف مع القرع هذا أنا أصلح. شوف كيف أنا أصلح. هذا في نفر صلح أول، برضو أنا أصلح هنا ما يكسر مرة تانية من هنا. شوف أول أنا أركب شوية سوبر جلو عشان امسكه قوي. Please guys, subscribe my channel and hit the bell icon for new video notification. Thank you. كده اسيبه 5 دقيقة عشان انشف، بعدين اركب غطا تاني. اوكي جايز، شوف انا شيل هذا قلو نص من نوع. دحين انا اسوي ميكس. لازم شوية موية، اركب شوية موية عشان نسوي ميكس كويس. مرة خفيف. شيل شوية موية، سوي ميكس تاني. شوف هذا السماعة. شوف دحين شوية تغيل، بس الزبون يبغى مرة كويس، ما يبغى كسر مرة تاني من هنا. شوف انا دحين نركب قرا ان شاء الله يجي مرة كويس، ما يكسر تاني من هنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guys, see after 5 or 6 hours. شوف كيف دحين بعد 6 ساعة جاهز. شوف دحين هذا ما يفكه ولا شي، يفكه ركب ما في مشكلة، ما يكسر. دحين يلبس 100 شغال زي الفل. شوف كيف زي الحديد، ما يكسر من هنا تاني. Now it's very strong, the headphone. I have to fix it. It will be not broken anymore. So thank you guys. Please like, share and subscribe my channel for the new video.